أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا أم المؤمنين. السلام عليك يا زوجة سيد المرسلين. السلام عليك يا أم فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا أول المؤمنات. السلام عليك يا من أنفقت ماله في نصرة سيد الأنبياء ونصرته ما استطاعت ودافعت عنه الأعداء. السلام عليك يا من سلم عليها جبرائيل وبلغ السلام من الله الجليل. فهنيئا لك بما أولاك الله من فضل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآل محمد.